بس شغلتي الحقيقية هي عالم. عالم؟ عالم. كملت السبحة، هلا بسورها ونورها. حاولت أراجع 8 سنوات على العلوم اللي أحملها، مع العلم أنا علومي أقوى من علوم العلماء. حلو التبادي متواضع يعني. علومي هي عالم معادن. اهلا وسهلا. فين؟ هي عالم معادن. اهلا وسهلا يا فندم. وعالم أحجار كريمة، ونوع الحجر اللي أصنعه ممكن يعادل خزينة الدولة، القطعة الوحدة. ولا تكذب، تكذب حبلة قصير، ايش حصل الكذاب من بيت احترق؟ الألماس الطوبة اللي هو قيمته 15 مليار دولار النوع ماله، بس قطعتين بالعالم. خريج شنو حضرتك؟ أنا بصراحة يعني مو عن طريق دراسة. وهو صائد كمان بصراحة. يلا بقى. بس ما شاء الله الواد ده زهبج مش زهبجه يعني. الدولة ما مقدمة هي دعم. أنا دزت علي هولندا 3 مرات. ايه؟ أنا دزت علي هولندا 3 مرات. ما حصلش ما حصلش. مع العلم العلوم مالتي أقوى من العالم نيوتن أينشتاين. هذا منين جايبه هذا؟ هذا فقره لوحده هذا. كوني عراقي، الجواز مالي اجى بي رفض من عمان. اي يابا، هذا البلد ده يفقد كفاءات. ليش هو شو يشتغل؟ فيتر ابو نوفل. شكو معدن بالعالم انا اصنعه، يعني بدون تردد. خاتم سليمان اثمن من كنوز سليمان بحالها. هو خاتم سليمان اصلا مو خاتم. والخاتم هو عندك؟ اي هو شخصية. هو عندك؟ لا. اي هو طبعا اجى يمي، بس فتحت، اي فتحت رموزه. خاتم سليمان هو شخصية يتحكم بالوضع الامني العالمي. ليش جاي تدور عليه البعثات؟ يتحكم بالوضع الامني العالمي كله. انت بتقول ايه؟ ما خلوا مكان ما فتشوا. ينقبون على شنو؟ على الاحجار اللي تدل على نيوتن وين. والله محترمك. يلا والله العظيم محترمك. هسه شلونك؟ يعني شو تسوي يعني قابل؟ شو تسوي؟ والله العظيم محترمك. اللي يحملها اللي هو يفتح رموزها، اللي هو اقوى من نيوتن. لا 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 لا، وقف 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 وقف. وقدمت اكبر الماسة بالعالم زين الى دائرة الاثار العراقية، وما تفهمها ولا ابو هولندا افتهمها وخابرها. زين على حد تعبيرك ما عندك علاج للكورونا؟ ذكرتني. لا تقول عندي. علاج الكورونا إيه؟ فقط بين العلماء دلالة على انه انا يمي ما يروح علاج مرض الكورونا الا اجي. الا انت. إيه؟ بالعالم كله، ها خليها ببالك يعني بين العلماء. زين السر مال هذا الموضوع يمي. زين وهاي اللقاحات وامريكا ومختبراتها كلها ما تشتغل. ماكو فد 300 دفلع قسطل هذا ما تستحي. هو خاتم سليمان، ليش سموه خاتم سليمان؟ لانه شو تريد بالدولة يصير. الله، ده بيقول حكم يا باشا. بيقول حكم. لما انت عندك كل شيء يصير دفرك الخاتم سليمان ولا انت تصير رئيس وزراء؟ تقلبها؟ ولك راح اقلب الدنيا صحيت. لك تقلبها؟ واكبر عالم هو هذا بقى عالم احياء اني وعالم كيمياء وعالم احجار. هاي ايش بيك؟ بس لا شو تريد هسه؟ شو تريد؟ ثبرنا من ذاك الصبح لهسه خالني وملبسنا.